عايز اكلمكم يا جماعه في موقف حصل معايا النهارده. الساعه دلوقتي 1 بالليل. طبعا أنا بمشي على الستير ماستر بعمل الكارديو. رحت النهارده الجيم، لعبت ظهر وباي ولعب كارديو 4 مرات الاسبوع ده. النهارده السبت فاضل يومين، يعني قاعد مع مراتي بنتفرج تلفزيون الساعة 12 ومنتخ. المدرب بتاعي كلمني قال لي درة عندي خبر حلو. المدرب بتاعي عمره ما بيكلمني يقول لي كده، فجات لي فرحة. قلت ده لو هو بيكلمني بيقول لي ان عنده خبر حلو يبقى في خبر حلو بجد. قلت له ايه يا كوتش؟ قال لي الكارديو بتاعك هيزيد ل 45 دقيقة على الستير ماستر الاسبوعين دول، وبعدين هنوصل لساعة. سكت طبعا. الساعة 12 بالليل. الكارديو ايه بتاعي يا عم؟ قلت له انت بتتكلم بجد ولا بتهزر؟ قال لي لا ما بهرجش. قال لي انا شفت اللعيبة اللي داخلين البطولات اللي فاتوا ال 212. قال لي ولو عاوز تعمل حاجة يبقى جهز نفسك للعذاب. وانا اوريدي اصلا بقالي متعذب. انا بقالي السنة اللي فاتت عامل دايت 9 شهور، ريحت مثلا شهر شهرين ورجعت على دايت تاني على طول، اكل نضيف لتجهيز البطولة ده. بعد ما قفلت معاه قعدت دقيقتين كده، كان في دقيقتين لحظة مع نفسي. الصوت بيقول لي مش قادر اروح، مش عايز. بقول لك ايه يا درة، فكك، مش هتفرق يوم واحد. ال 45 دقيقة كارديو مش هتفرق. الساعة 12 بالليل خش اشتغل ونام. بعدين النهارده بالذات انا عادة بنام، باخد لي مثلا ساعة نوم في نص اليوم ما بين تمرينتين، بس النهارده كان عندي شغل كتير، بالذات ان انا كمان غيرت الفورمات والطريقة اللي بعمل برامج النهارده. يعني عندنا انا وفريق كده معايا في الشركة، فساعات بنتجمع، هي مش بس شركة المكملات بس، ساعات بنتجمع مع بعض عشان نشوف ازاي ممكن نحسن الاكسبيرينس مع البرامج دي مع الناس، ازاي اتواصل معاهم، ازاي يبقى في كوميونيكيشن احسن، ازاي البرامج تتشرح اسهل. فالنهارده استلمت الفورمات الجديد عملناه. انا طبعا بعمل البرامج، فعملت النهارده برنامجين خدوا مني 4 مرات الوقت اللي عادة باخده عشان اعمل برامج فيه. فطبعا الساعة 12 بالليل انا ميت. الدقيقة دي اللي انا كنت بفكر فيها اروح ولا ما اروحش، لاحظت ان هي دي الدقيقة اللي بتيجي في حياتنا كلنا. بتيجي كم مرة، مش بتيجي مرة واحدة بس، بتيجي كم مرة. الدقيقة دي اما هتاخد طريق يمين اما هتاخد طريق شمال، ومفيش منهم غير كده، وكل شارع هيوديك سكة في حياتك. وده فكرني من لما انا كان عندي 16 سنة. كنت في مصر، كنت في هندسة اللي انا اهلي كانوا غصبني ان انا اعملها، وانا طبعا كنت يعني ما كنتش احسن طالب، درجاتي كانت وحشة، كنت بعافر في الدرجات. ومش هكدب عليكم، الناس اللي كانوا معايا في الجامعة والطلاب اللي كانوا معايا في هندسة كانوا بيتريقوا عليا كتير. عندي 16 سنة ولا 17 سنة باين، كنت قاعد برسم. كنت انا فنان، يعني برسم كوميكس وكده، دراجون بول. اللي بيشوف الستوريز بتوع الانستجرام بتوعي هيعرف ده انا دراجون بول زي ده بالنسبة لي. يعني انا كنت قاعد برسم، وجات اللحظة دي، جت اللحظة انا قلت مع نفسي انا ما كنتش معروف يعني ما كنتش بوبيلر في المدرسة، يعني ما كانش عندي اصحاب كتير في المدرسة، ما كانش عندي انت عارف شهرة العيال الروشة في المدرسة. كنت نوع عندي مثلا 1 ولا 2 اعرفهم، فاهم، صحابي هم دول بس. يعني قلت دي اللحظة وانا برسم. كانت الساعة 3:30 الظهر، كنت في أوضة أخويا، صيف،
2005. قلت انا عندي سكتين دلوقتي، اما افضل اكمل رسم وبقى اشوف بقى نصيبي فنان ولا بتاع، اما انا اقلب نفسي للحاجات اللي انا برسمها دي. اخدت شبشب وبالبنطلون البيجامه اللي انا لابسه ورحت نادي الترسانه، ولقيت مدرب هناك قلت له انا عايز ابقى بطل. وسكه حياتي بدات من هناك. دخلت ملاكمه، من ملاكمه حولت كمال اجسام وبطولة الجامعات واحده ورا الثانيه. بس كانت الدقيقه دي الجو كان حر، كان صيف انا فاكر، وكنت انا كسول قوي، كنت كسول قوي، مش كنتش عايز اعمل حاجه، فاهم؟ بلاي ستيشن ورسم، بس ده كانت حياتي. كنت فاشل في المدرسه وطالب مش كويس في الجامعه. فكانت هي دي اللحظه. اللحظات دي اتكررت في حياتي لما كنت في الجامعه بدرس هندسه، وبدأ طبعا بلاقي اصحاب عشان جسمي بدأ يبقى حلو. طبعا انت عارف ان احنا ايه يعني، الناس بتنجذب لحاجه زي كده يعني. فايه الخروجات بقى بدأت تتقدم لي، تعالى اخرج معانا، رايحين كلاب مش عارف مين، عندنا الازايز وبتاع. دايما في اللحظات دي بتيجي الدقيقه حاجه كده، لحظه كده كام ثانيه تفكر اروح الجيم ولا اخرج. اللحظات دي يا جماعه اعتبرها حاجه تنقذ مستقبلك. الدقيقه دي الحاجه اللي هتزرعها، البذره اللي هتزرعها في الدقيقه دي في مستقبلك هتبقى الشجره اللي مدياك ظل او الفاكهه اللي تاكلك. الدقيقه دي، اللحظه دي في حياتك ما انت بتفكر اعملها ولا ما اعملهاش، وكل خلايا جسمك بتقولك خليك قاعد في البيت ما تعملهاش، مش قادر. الدقيقه دي يا اما انت هتزرع بذره هتبقى ضلك بعدين وهتبقى الفاكهه اللي تاكلك، يا اما هتبقى جعان لما تكبر تحت الشمس. بص يا معلم، انا كنت في مصر وما مشيتش غير من 6-7 سنين ولا 8 سنين، فانا عارف العيشه هناك عامله ازاي. انا عارف الواحد طموحاته هناك بتتدهور. بس انا ايامي لما بدات مشواري ما كانش فيه فيديوهات موتيفيشن، ما كانش فيه سوشيال ميديا. انت لو بتتفرج على الفيديو ده وشايفني بكلمك، انت من اكتر ناس محظوظه في الزمن كله، لان انت عايش في الزمن ده. مش عشان انا بكلمك، بس عشان عندك مفتاح العالم كله في ايديك بالانترنت. كل المعلومات، كل الامكانيات موجودة عندك. طلع فكرة ان انت في بلد محبوس فيها. لو انت عايز تعمل حاجة هتعرف تعملها. عايز تبقى لعيب كمال اجسام، ما تفهمنيش مفيش سترويد في البلد فيه. عايز تبقى طبيب، انا اعرف الناس اللي بقوا دكاترة في مصر وسافروا لان درجاتهم كانت في قمة الامتياز وخدوا منحة بره وسافروا سبونسرشيب. انا اعرف ناس محاميين، بيزنس مان، اي حاجة هتعرف تعملها بنفسك وعندك الامكانية انت تعملها. في نوعين من الناس على وجه الارض، نوعين بس. سيبك من وحش كويس، مش اشكال والوان ومنين وشخصيات. الموضوع بينزل لنوعين من الناس، اللي بيشتكي واللي ما بيشتكيش. بس لو انت ما بتشتكيش مبروك يا معلم، ما عنديش نصايح ليك. انت اوريدي عديت نص مساحة السكة وفي الاتجاه المظبوط. لو انت ما بتشتكيش معناها انت متفائل، معناها هتعرف تقنع نفسك اوكي
البلد خرا، البلد صعبة، مفيش فلوس، مفيش امكانيات، بس انا عندي الامكانية. انت عندك الامكانية، جواك ان انت تتعب وان انت تطلع من البلد اللي انت فيها او السجن اللي اهلك حابسينك فيه او المجتمع حبسك فيه or whatever. انت ممكن تطلع نفسك من الامكانية دي. مش هستخدم نفسي كمثل. الابطال المصريين التانيين، في ابطال بدأوا كانوا يعني شغالين موظفين في الجيم وبقوا ابطال عالم محترفين، في محاميين، في دكاترة من احسن دكاترة، لا من احسن ايه، احسن دكتور قلب في العالم مجدي يعقوب. منين؟ دي ملكة انجلترا ادته لقب النايت اوف اونر اللي هو السر مجدي يعقوب. ما هو منين؟ بس انت من اكتر ناس محظوظة لان انت في جيل ليك السوشيال ميديا. لو انت عندك الامكانية تبني نفسك بس مش قادر تتسمع جوه بلدك، هتتسمع بره. اما بالنسبة للناس اللي بيشتكوا يقول لك الدنيا وحشة، الناس وحشة، كذا كذا كذا، بص حواليك لما تشوف الارقام الاجمالي الناس كويسة. ويمكن انا بشوف كده في الناس لان انا كويس من جوه، بس انا شايف ان الناس اصلهم كويس. بص اكبر اثبات، شوف الكومنتات عندي. اخر فيديو اللي انا عامله ده بتاع ازاي تطبخ كل الكلام ده، كل الكومنتات حلوه، 99% من الكومنتات حلوه. هتلاقي كام واحد طبعا مريض نفسيا وعيان وكاتب حاجه قليله الادب، بس كام واحد يتعدوا على صوابك، بس الباقي كله كويس. فمعناها ان انت اوريدي الستارتنج بوينت بتاعك مش وحش. عندك امكانيه التكنولوجي، عندك امكانيه السوشيال ميديا، عندك امكانيه الناس اللي حواليك، مش كله وحش. لو انت شايف الناس كلها وحشين يبقى بص على نفسك، لان اللي انت بتشوفه في الدنيا هي مرايه من اللي انت بتشوفه في نفسك. لو انت فاكر الناس كلهم خبث يبقى انت خبيث. لو انت بالنسبه لك كل واحد كذاب يبقى انت كذاب. انا الحمد لله ببص على نفسي في المرايه، وناس كتير انا عارف ما بيحبونيش بسبب الموضوع ده، بس انا بحب نفسي لان انا ببص في المرايه وراضي على مبادئي، على تربيتي، بعرف الصح من الغلط، وبثق في الناس. هي مش موضوع ان انا بحب نفسي، انا بحب الناس الاول. في واحد مشغله معايا من مصر عنده 20 سنه او 21 سنه، والدته كانت اشترت برنامج مني، عرفتني على ابنها، قالت لي ده ابني معجب بيك مش عارف ايه، لو تعمل له اكسبت على الفيسبوك. قلت له اكسبت، بدات اتكلم معاه، تقول لي كابتن مش كابتن. قلت له يا عم سيبك من كابتن وبتاع، مش لازم تقول لي الكلام ده، هنا في كندا بيعلموك التواضع يعني. قلت لي عادي سميني دره يعني. قعدت اتكلم وحاسس ان شخصيته في ايجابيه، جاهز ان هو يقبل، جاهز ان هو يتعلم. بعد سنه معرفه ليه او كام شهر، سنه ايه كام شهر، شغلته معايا، مش هقول لكم فين يعني، بس اول 3 اسابيع عمل 12,000 جنيه. الناس فيها امكانيه في مصر، بس الاتيتيود بتاعه جاب له فرصه العمل. لان انا لو ما شفتش الاتيتيود الحلو اللي فيه ما كنتش هشغله معايا. بقاله يشتغل معايا دلوقتي شهرين او شهر ونص، عامل يجي مثلا حاجه 20,000 جنيه، مرتب راجل كبير يعني، شغال في شركه محترمه، واحد عنده 19 ولا 20 سنه. الاتيتيود بتاعك هو اللي هيوصلك لمكانك. ما تشتكيش، بدايتك حلوه، جيلك حلو وحظك حلو. بص على الحلو ما تبصش على الوحش، لان دايما هتلاقي حلو وحش، بس نظرتك ان انت تبص انهي واحده فيهم
هي اللي هتحدد هتوصل فين. واهم حاجه لسه عندي 20 دقيقه كمان. اهم حاجه لما تجيلك اللحظه ان انت تقرر تعمل حاجه اللي مش عايز تعملها او ترتاح، لما كل جسمك بيقولك مش قادر، روح اعمل حاجه اللي مش عايز تعملها، لان دي هتبقى البذره اللي هتحميك من الشمس لما تكبر. اتمنى الفيديو ده كان كويس وعجبكم. يا ريت تعملوا سبسكرايب، تشيروا الفيديو، لان دي طبعا بتفيدني انا، لو بفيدك فيدني. اشوفكم ان شاء الله كمان 8 اسابيع في نيويورك برو.